زين بحال مواليهم. ها انتم المتابعين، ضربوا لي على الغبرة، راه ما تدورش، كلشي تيشقشق تبارك الله. اللهم بارك ودي المتابعين ديالنا الكرام، ها انتم باز تشقشق، اللهم بارك. ها انتم المتابعين، واش كاين شي غبرة ولا شي خمله ولا شي كلشي تبارك الله. عندي هاد المراة هادي ودي المتابعين، انا افتخر بها. زيدي الشريفة، زيدي الحاجة، تفضلي. السلام عليكم. شنو قلت لهم الفنافه؟ السلام عليكم. شنو قلت لهم هاد علي؟ السلام عليكم المشاهدين. ندير لهم السلام عليكم، كتخلعهم. اش الحاجة عيادة؟ السلام عليكم المشاهدين. دخلي لنا في الصح. السلام عليكم المشاهدين ديالنا العزاز، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. تحية كبيرة للمتابعين ديالنا فين ما كنتو، داخل وخارج الوطن. هذا النهار عبد العال نهار كبير، وهذا النهار فرحانين والله العظيم، ما قدرنا فرحه والله يخلينا دائما فرحانين. وتحية للمتابعين ديالنا فين ما كانوا، داخل وخارج الوطن، كنشكرهم كاملين، عزاز وغاليين كاملين، الله يكبر بهم كاملين، الله يا ربي امين، يا ربي امين، يا ربي امين، الله يوصلهم على خير وبخير يا ربي. وتحية لكاع المتابعين ديالنا كاملين اللي كيحماقوا علينا وكنحماقوا عليهم، وتحية كبيرة ومرحبا بالجميع المتابعين. شفت كدار محلقة على الصالون ومحلقة ومكسكسه على الحالة. ايوا السي عبد العال، استاذ القفطان ديالي توحشت الصراحة، والصالون راكي محلقة عليه، كلشي مريقل، كلشي ناضي. راه خبار في راسك ملي كانت معنا الضياف جايين كعارفني تتحمس، كانت قعدت قعيده وحده حماس، كنكون معكازه. ملي كيقولوا الضياف حنا جايين كنتقعد بحال العجاجه، كنوض نوضه وحده يا سي عبد العالي. الله يعطيك الصحة. ما كندورش مورايا، جمع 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 قاد. المهم راك عارف. المهم هذا النهار فرحانين السي عبد العالي. المهم المتابعين كانوا توحشوا الصالون ديالي، شحال هادي ما شافوش، يكونوا يقدر شي شهر وكثر. كيشوفونا جالسين فيه في ال live، ولكن ما عمرنا درنا لهم شي جولة. غتبدا من هنا السي عبد العالي، والله الا يسمحوا لنا المتابعين كيتوحشوا الدويره ديالنا. انتم المشاهدين، راه حلقات عيادة على الصالون، مسحت التلفازه، ضربات ليها مسحه واعرة، البارداج تا هو ضربات ليه مسحه واعرة. ها انتم الخوت والخواتات ديالنا العزاز، العزازات، ايا المشاهدين ديالنا الكرام. وضربات كان عام سيدنا عاوتاني واحد التخميله لهذا الصالون هذا، مازال ما صبتش الزربيه، ضربات له واحد التخميله نعم سيدي، كلشي مقرطس، نقرات ال rideau، غسلات السراجم، ضربات التخميله، مسحات الخمله تحت السدادر، تحت هذا الخشب هذا. المهم ما نعاود لكمش، نهار كامل وهي خدامه، ما كاين غير الله يعطيك الصحة. ديك الايه حتى هي مسحاتها، ال bardage، كلشي التريات تا هما دازت عليهم، ضربات لهم مسيحه، كلشي تيشقشق. اللهم بارك اخوتي المتابعين ديالنا الكرام. شنو دات في الصالون ديالي؟ اللهم بارك اودي المشاهدين. زاد عبد العالي في الصالون، زادوا هاد السيدات هادو كانت خبعاتهم، ولكن دابا حيت سمعت الضياف جايين جبداتهم. واش تعرفوا هاد العيد راه عفريته، والله الا عفريته بالله. ايوا انتم اللهم بارك اخوتي المتتبعين ديالنا الكرام، كل شيء مناضي دازت على ندوز انا الاولى. يلا زيدي تفضلي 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 تفضلي، خليني انا ندوز السي عبد تفضلي. لا لا عيادة تفضلي. المهم المشاهدين مازال ما سبتش الزربيه، ولكن ان شاء الله نقية تبارك الله تتشقشقها انتم ودي المشاهدين. الله العظيم. ايوا يسخن شوية الحال. المهم المشاهدين مسحنا الغبرة، مسحنا راكم عارفين، واخا راه ديما كنمسحوا، ولكن ملي كنبغي نشاركوا معكم راه والله العظيم الا ديما كنمسحوا، ديما كنقروا، ديما راكم عارفين الدار ديما كتكرفس ضروري، راكم البلاصة فين كنجلسوا الصالون كنديروا فيه اللايفات ديما يا المشاهدين. والله العظيم بلاصة ال live هنا كنعطيو العصير. والله العظيم الا هنا اللي كنجلسوا عبد العالي كيحيد هاد الوساده، قال لك راه كتعذبوني، تدفعني. انا كتعجبني الوساده صراحة. هاد المخد قلت العيادة منفوخين بزاف المشاهدين، ياك طوالين ماشي منفوخين بزاف وخلاوناش الجلسة هنا مزيان. لا دابا المخدات دات النص هي مبرعه فوق هاد السداد. ايوا السداد هما اللي كيعطيو نظره للصالون، راه الا ما كاينش الوساد ما كاين والو. يعني دابا تبقى جالس غير على نص الداري، ماشي على الداري كامل. لا سي عبد العالي راه الوسايد هما. هما اللي كيعطيو نظره للصالون. الا ما كاينينش لوسايد راه ما كاينه حتى شي حاجه. ماشي على المخاد الصغار، انا تنهضر لك على هاد الكبار هادو، هاد الحلال هادو. وهادوك هما la mode دابا، راه خفافين وزوينين. شفتو قداش؟ بغيتي انت غير قد هادو؟ يكونوا رقيقين شوف شويه. بحال هادي، اجي تشوف هادي. يكونوا شويه رقيقين. بحال هادي، بغيتي بحال هادي؟ ماشي يكون عاليه على هذيك، تكون شويه رقيقه ما تكون رقيقة بحال مبسطه. هادي وتكون عاليه. تكون مبسطه شويه. وسيره اش عارف. المهم المتابعين ديالنا، الصالون المغربي هو لوسايد والخشب وال éponge والطلام. داكشي اللي كاين. ضربات الوجوه ديال السدادر مسحاتهم. كلشي. وجاب ديك l'aspirateur قياله نهار كامل غير تضمصتك الغبره وديك الخمله. ايوا انتم المتتبعين، ضربات هاد الديكورات هادو هنايا مسحاتهم، شوفوا كلشي تيشقشق. كلشي اللهم بارك، ريحه الغبره ما تدورش. ها انتم ودي الاخوان والاخوات المتابعين المتابعات ديالنا العزازات، ها انتم كلشي تيشقشق. شوف ضربوا لي الغبره ما تدورش هنا. ها انتم شوف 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 كلشي تيشقشق، اللهم بارك. ها انتم، ها انتم ندور لكم عاوتاني هاد الجهه هادي. شوفوا عاوتاني هاد ال coin هذا عاود حتى هو هنا. ها انتم كلشي تبارك الله تيشقشق. بلاتي. ها بلاتي. انتم. هادو رد لهم شي شويه، هذا باهم اللي داك قالت. التعبان، هذا التعبان وهذا برغمو. صراحه. هذا سميتو حسيكو اللي حداه، وهذا برغمو لان برغمو تسالى. صراحه هادشي الديكورات يعلى ولا يعلى. ايوا هادشي تبارك الله زازين من عند المتتبعين ديالنا، تبارك الله، من عند المتابعات ديالنا العزيزه. بحال مواليهم والله. والله العظيم عزازين بحال مواليهم. ها انتم المتابعين، ضربوا لي على الغبره راه ما تدورش، كلشي تيشقشق تبارك الله، اللهم بارك. ودي المتابعين ديالنا الكرام، ها انتم دازت لك على هاد سميتو هادي نقراتها كامله. ما عرف هذا ال rideau الا بغيت نصبر على غنحيدو انا، ملي تبغي تصبري انا نحيدو، ساهل ساهل. ولا من بعد. تيسخن الحال. ان شاء الله. تسخن الشميشه. ولا سخونه. وهاد الايه هذه حتى هي ضرباتها مسحاتها تتشقشق، اللهم بارك. انتم المتابعين، واش كاين شي غبره ولا شي خمله ولا شي كلشي تبارك الله. عندي هاد المراه هادي ودي المتابعين انا افتخر بها. وهكا. والله العظيم ودي عياد، اش نقول لك، الى 10 على 10. ايوا انتم المتابعين، هادو هاد الربايع ديال السكر واتاي والنعناع هما اللي حطاتهم هنا. وهذوك هما باش نوصل الضيوف ديالنا ان شاء الله. ها تقاليد الشلوح. عيادة ياك الا ما كانت الصينيه والكيسان ما كاين حتى حاجه، واخا يكون كاع اللي بغاو يكون. وهادو هما التقاليد ديال الشلوح، هادو هما التقاليد ديال الشلوح. داكشي اللي كاين ودي الحاجه عياد. العظيم. شوف عبد العال، والله الا حنا الشلوح غير كيتخدى ديري المقراش يطيب وجدي الكيسان والبراد. يا شباب بعدا تاي. داكشي اللي كاين. نزيدو الحوايج اخرين. اييه. يلا سي عبد العالي اجي لهنا. كلشي تبارك الله تيشقشق، اللهم بارك ودي المتابعين. ايوا هادشي راه شافوه المتابعين. ايوا هي زعما تنوريهم زعما النظافه ديالك. شوف الصالون ديالنا بسيط وصغيور وقليول. الله يجعل شي بركه. ولكن اقسم بالله المشكل ما لنا حنا ماشي شي دار. وهذا الصالون ديما غير دائما هو مفرش غير جالس. والله العظيم هو ايوا تنجلسوا فيه غير في ال live. والله الا كنجلسوا غير في ال live. كنجلسوا المشاهدين اقسم عندنا بالله. بيت الجلاس. انا شوف انا صحابكم الصالون زعما درتو كنحافظ عليه، والله الا كنجلس فيه. قليل قليل مره مره تنجلسوا فيه. كنجلسوا غير الماكله ما كان. الا بغينا نتجمعوا انا وعياده شويه فيه. شوف والله تنبغوا مره مره تنجيو نهردو فيه النابو لا. بينا. المشاهدين الصراحه منين الماكله ما كناكلوش فيه بزاف، غير جاو عندنا الضياف. ولكن نجلس كنجلسوا فيه، ما عندنا فين نجلسوا. عندنا بيت الجلاس. هنا راه سيقنا عبد العالي حيت الزراب. شوف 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 شوف، ضربوا لي على الارض، ضربوا لي على الارض تبارك الله، ضربوا لي على الارض، ضربوا لي على الجليج كي تيشقشق، ضربوا لي على الجليج تبارك الله كي تيشقشق. شوفوا ها انتم ديال المتابعين ديالنا، اللهم بارك. والبيت الجلاس حتى هي، ها انتم المشاهدين ديالنا، البيت الجلاس حتى هي كلها تبارك الله تتشقشق. هاد الزربيه هادي طلعتها للسطح وعطات لها واحد التنقيره وشمشاتها شويه وراه نقيه، وان شاء الله من تدخل الشميشه ان شاء الله غادي تصبنها ان شاء الله. ها هي ودازت على هاد الكنابيات تا هما دازت عليهم بواحد ال produit، دازت عليهم حتى نقاتهم مزيان بواحد ال produit في واحد الرويحه زوينه، ودازت على ديك التريه حتى هي، اللهم بارك، حتى هي دازت عليها نقاتها مزيان. ها انتم الاخوان والاخوات المتتبعين ديالنا الكرام، ها انتم دازت على ال rideau نقرات داكشي، المهم باش ما تكونش ديك الخمله ولا الرتيله، ولا راكم عارفين الدار الا ما كنتيش مره مره تدعنا بها راه ضروري تتغبر وراكم عارفين. ها انتم التلفزه حتى هي كلشي ناضي كلشي مريقل، اللهم بارك. ودي عياده الحاجه عياده، اودي هذه راه الحاجه عياده، هذه الحاجه عياده، هذه سميتها الحاجه عياده. ايوا انتم هذا راه بيت الكلاس، تلقوا المتتبعين ما تلقاو فين ناكلوا. وعلى هاد الطبله هذه؟ لا مش ما كناكلوش، قلت لهم. الصالون. وتتقولي لهم ما تلقاو فين نجلسوا، ها هو الجلسة تبارك الله. السلامة، واش انا قلت لك ما لقاش؟ شوفوا قداش تبارك الله. الصالون قلت لي انت الصالون ما كنجلسش فيه، انا قلت لك مالك؟ كيفاش؟ علاش كتكذب؟ علاش؟ كيفاش؟ شوفوا بعدا الصنداله اللي جاتني في ال cadeau كاع ما وريتها للمشاهدين. ها تبارك الله الصلاة على النبي. ها انت الصنداله واعرة ديال المتابعين ديالنا الكرام. الصنداله اللي جاتني كاع ما وريتها. اخواتاتي كي دايرة داكشي. والله الا جاوني تحية لاختي سعيدة، قلت لك الله يعطيها الخير، الله يرحمنا الوالدين. قلت لك الحاجة عيادة. دابا انا تنقول لك الحاجة عيادة مازال ما حجيتيش. الصالون ماشي قلت لهم ما كنلقاو فين ما ناكلو، قلت لهم الصالون كناكلو فيه غير اللي جاو الضياف، الا ما جاوش الضياف ما كناكلوش فيه، غير كنجلسو فيه. ولكن زعما ماشي ما كنجلسو، كنجلسو فيه ولكن ما كناكلوش فيه. بيت الجلسة هي كنجلسو فيها كناكلو فيها. ايوا راه بيت الجلسة راه كبيرة تبارك الله. شوف ربي اخوتي داخلنا عليكم بالله الزاد راه طايحين على حال مليون. شوفوا قداش الجلسة، انتم دور دور دور. شوف الجلسة راه تدز 10 ديال 10 الناس في هاد الطبلة مخير. علاش؟ واش انا قلت لك ما بقيناش فين ناكلو؟ قلت لك راه قلت لي راه حنا تنجلسوا في الصالون. وربي السلام على الشيطان عيادة، على الشيطان خلينا سميتو ديالك. المهم المتابعين انا تنهز بهاد المرة تقول انت تتكذب، انت تتكذب. وماشي قلت لهم ما بقيناش فين، قلت لهم ما كناكلوش في الصالون. المهم المتابعين ديالنا اللهم بارك، عاوتاني نوريكم هذا ال couloir هذا عاوتاني كي دازت عليه. انا دائما نشكرك وانت غير عايري فيا، انا دائما نبقى نشكر فيك وانت عايري فيا، ماشي مشكل، انا دائما نصبر. المهم هذا المتتبعين ديالنا ال couloir حتى هو شوفوا كي داز. بغيتي تغني؟ لا علاش انا دابا لابسه القفطان؟ باغية تغني دابا هادشي ديال التصوير دابا عاد عليها، غير اللي نطلب شي حاجة ويديرها. كيفاش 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 هادشي ديال التصوير؟ اقسم بالله راه شوية صحاب اليوتيوب راه مريقلين مزنزنين. علاش؟ لا ماشي داكشي هذا، لا ايوا عرفتي غتباني وكذا. لا ماشي غادي نبان، دابا المراة تيبقاو تاهيه ومشيو للفداده نبقاو نتجاراو. المهم خلينا نكمل الفيديو ديالنا. المشاهدين ديالنا الكرام، هذا ال bardage ديال هذه الجهة هذه ديال ال couloir عاوتاني دازت عليه عاوتاني نقاتو مزيان اللهم بارك اودي المتتبعين. ودازت على هذا الجليج هذا عاوتاني ديك الزرابه راه طلعتهم للسطح تيتشمشوا تما ونقراتهم مزيان، راه مازال ما هبطاتهمش. اقسم بالله نقرتهم وخليت راه مازال ما هبطاتهمش والله الا راه بايتين تما. المهم كلشي تبارك الله، كلشي تيشقشق، كلشي ال couloir. ها انتما انا المتابعين ديالنا الكرام بغيت نصاوب واحد اللعيبة هنايا، واحد اللعيبة عندها واحد السكة هكايا وتيكون فيها العلاقات السوارت وداك الشيء، ولكن والله العظيم مازال ما صراحة نقول اليوم غدا اليوم غدا لا هي ولا الاخرى. راه كاينين الدراري تيصاوبوا غير حدانا والله الا حدانا في المنصور. جيب شي واحد اللي تيديرها لنا من هنا شدها لهادي شنو هادي غادي نصاوبوها كبيرة ملي غتشد ديال الخزانة. هذه المهم هذا يكون داكشي ديال الويفي وداكشي التخربيق. المهم ما عرفتش داكشي ديال الضو. المهم من هنايا غادي نصاوبوها من هنا حتى وتكون منها ديكور منها تغطي لنا داك البواطات ويكون داكشي معطي تعطينا شي ديكور. اييه وراه كنا غنديروها من العام اللي فات. تنقول لك والو عيادة والله العظيم تنقول لك ديرها جري عليا وحق الله العظيم راه الوقت ما تتسمحش. غندخل معكم الدوش حاشاكم. لا والله تيشوفوا الدوش تبارك الله حاشاكم المشاهدين ديالنا الكرام، حاشاكم اخوتي المتتبعين. الدوش تا هو كي تيشقشق. ها انتما الدوش ديالنا اللهم بارك اخوتي المتتبعين، كلشي تيشقشق حاشاكم المشاهدين ديالنا الكرام. ها انتما كلشي تيشقشق، ها انتما المرايا زقزوق تيبان، كلشي تيبان. ها انتما ايوا انتما الماكياج ديال الحاجة عيادة، الماكياج ديال العيادة تلقوها تدير الماكياج، انت تدير شي ماكياج، هذا هو الماكياج، هذا هو الماكياج. عيادة عندها وجه طبيعي ما شاء الله الرحمن. ها انتم هذا الزيت ديال الشعر شي شوية تما التخربيقين كاين ما كاين هادشي ما كاين هذاك راه غير ديال المتصل باش يكريبي الشعر. راه كاين واحد الماكياج راه كاين كلشي. المهم انتم كلشي تيشقشق كلشي. المهم تنشاركوا معكم كلشي اخوتي وسمحوا لنا بزاف. هانتوما سيدي اللي بغى يخبع شي حاجة والله ما يخليه. كيفاش؟ اللي بغى يخبع شي حاجة يلا دوزي معايا دابا للكوزينه. اللي بغى يخبع شي حاجة دوزي دابا معايا للكوزينه عاوتاني تشوفوا الكوزينة عاوتاني المشاهدين ديالنا الكرام. ها انتوما ديال المتتبعين ديالنا الكرام، شعلي داك الاضاءة كاملة، شعلي التريه، هاي شعلي التريه. انا عندي هي المتابعة ديالي مولات التريه، تحياتي للاخت العزيزة اللي دارت لنا التريات هادو والفراش ديال المنتصر. الله يرحمها الوالدين والله يسهل عليها. شنو عيادة؟ ايوا مرحبا بك السي عبد العالي في الكوزينة ديالي. شنو غتخدمي لنا هاد النهار؟ كوزينه كلشي مجموع، كلشي مسيق، كلشي مريقل. كلشي اللهم بارك اخوتي المتتبعين، انتم تتشوفوا كلشي تيشقشق، كلشي مريقل، كلشي ناضي. بزاف. شنو؟ جبت لنا المشاهدين واحد الزعتره الصراحة واعرة، نتمنى لي والله العظيم زوينة في اتاي، زوينة في الزبدة، زوينة. ها انتم المشاهدين، ها انتم، هذه هي الزعتره. اجي تشوف السعود هذه، الله غادي نقيها ونصاوبها ونديرها في واحد القريعه. واعرة، غادي ندبسها. عرفتي كي كتكون هاد الزعتره ولا؟ واعرة. المهم جبنا السويله، المهم جبنا هنا الربيع كامل، الثومه، الربيع، النعناع، الخوص، المهم الحوايج كاملين. الله غادي نقاد هادشي. جبنا البوركوني. هنا كاينه البطاطا ومطيشه. هنا الحليب السي عبد العالي. المهم داكشي ديال بلا ما نحققوا المراحل. التقضيه. المهم تشوفوا هادشي فين غادي يكون. اييه. المهم المشاهدين هنا التقضيه عاوتاني كاين، ما كاينه المناضه، كاينه الثومه البودره حتى هي جبتها، مايونيز، المهم الطون، السرديل، مشروبات. مشروبات. هاد سميتو هاد Sainte-Croix جبنا. المعطر ديال الاخر. المعطر ديال الدوش هذاك. ديال الدوش، واخا انا كيدير لي الحساسية. ما فيش ريحه مجهده، لا. درتيه؟ درتو ما فيش ريحه مجهده. هذا جبتو. بحال قلبونا فيه كاع. حلو؟ والله. ما فيش ريحه مزيانه. هذا جبتو قال لك تيدير ريحه ديال الحوايج، المنطات وديال الحوايج وكلشي. لا غير الحوايج. ملي كديري الحوايج في الماكينة وجبتو نجربو نشوفو واش زوين، كيخلي ديك الريحة الزوينة في الملابس. المهم هنا جبت سميتو الخل الحامض، هانتوما المشاهدين. المهم جبت الخل العادي. المهم الاساس فينا هو. المهم الحاجة اللي شوف السقيطه فينا هي. شوف الحاجة اللي خصها، شوف وفين السقيطه؟ السقيطه راه عند الجزار حتى الصباح ان شاء الله، بلا ما تحرق المراحل، خلي داك الشيء مفاجاة. الذبيحة اخوتي المتتبعين راه عند الجزار، ما تحرقش، ما حتى الصباح ان شاء الله. ما تحرقش المراحل، الله يرحم لك الوالدين، خلي داك الشيء حتى يكون مفاجاة. داكشي اللي كاين. يلاه ما تحرقناش المراحل. هنا عندي واحد 4 دجاجات السي عبد العالي هما. اييه كيفاش؟ واحد 4 دجاجات فين 4 دجاجات ساكن بايتين في الحامض والملحه هنايا. انت درت لهم سكينجبير والملحه والحامض عصرتو. ها انت السي عبد العالي راهم كيترقدوا باش يتحيد منهم الزفره. هنا خاص الكناصي وداك الشيء. المهم حتى تغسلو مزيان. اييه. ايوا المهم الكوزينة راها مجموعة السي عبد العالي. هادشي راه كلشي مجموع ديما. المهم هادشي كيتجمع، راك عارف البوطه مغسوله، الالات الكهربائية كلشي هما، كلشي منظف، كلشي ناضي. هادي بغيت نطحن شوية la machine د القهوة، كلشي مريقل، كلشي ناضي، كلشي بخير وعلى خير. الربايع كلشي ممسوح، كلشي. هادي بغيت نطحن شوية الكمون داكشي باش خليتها. اييه. حيت طحنت غير واحد شوية تتسالى. حيت ان شاء الله غادي تكون الزرده. وهذه البوطه انتم تتشقشق تبارك الله عليك، حيت غادي تكون الزرده. كيفاش؟ الزرده اللي غتكون ان شاء الله غادي يكون فيها الكمون. محاول الكمون غادي يكون فيها. شوفي الصباح الكمون هو الاول. الكمون راه غادي نطحنو دابا، لان الشوا تيبغي الكمون. ويلي كيهضر هذا ما كيسكتش. سكت شي شوية. كيفاش سكت؟ سكت مازال ما عرفتش. القضية فيها الذبيحة راه فيها الشوا، راه حاجة باينة. سكتنا شي شوية، حاجة باينة. المشاهدين ضروري غادي يبغيو الكمون. محاول الكمون، محاول الكمون والملحه. الكمون انا البلدي ملي كنطحنو عرفتي على الريحة كيعطي ولا داكشي. يا سلام. كمون صيفطت لنا امي زهره مسكينه من خنيفره، الله يرحمها الوالدين، كبيرة ليها. ما تيقولوا المشاهدين علاش ما لبستيش القفط ندير لك الجداد، حتى هذا راه زوين ياك السي عباد. وما هذاك ما جديدش، حتى هو جديد والله الا جديد، حتى هو الله درتو غير العام الفايت ما كنلبسوش. على بالنا ان العرس ياك غير المهم غير باش تصوري وصافي. غير العام الفايت اللي درتو ما كنلبسوش بزاف. هذا الجوهرة المشاهدين، هذا سميتو كريب. لا ماشي كريب، جوهره. كيفاش جوهره؟ جوهره مزوقه صقلي. المهم الشرمدلي. اي والله العظيم الا جوهره. المهم غير الخياطة شوية ما درتلوش شي خياطة الغالية. داكشي درتو غير واحد الخياطة على قد الحال داكشي باش راه مزيان. المهم واخا هكاك راه زوين. قولوا لها المتتبعات ديالنا راه القفطان واعر، خليوه على خاطرها. بغيت نقول لك راه واحد فرط الطو. فين دخل راه؟ علاش ملي جاي ما شاف الضو دخل من السرجم الليل. قال لك هذاك تيتما بالشر الخير ياك. بالشر الخير هذا ويمكن. شوف هذا فرط الطو هذا فين دخل شوف. قال لك بالشر الخير والله. ماشي فين دخل؟ ما لقيتش خليه مسكين حتى الصباح دابا يمشي بحالو. اكثرية قال لك ما تقتليش، خليه مسكين. البيض زوين. مزيان هذا البيض. هذا راه شوف دخل علينا بالرزق. بالرزق والخير، ما تقتليش عيادة. ياك بالشر. السرجم محلول دابا، يدخل دابا الصباح يمشي. من هنا بر. راه حتى واحد الدبانه عاوتاني، ماشي الدبانه، واحد راه حتى هي ما قتليش الصباح، دابا يمشيو بحالاتهم. علاش حليتي السرجم؟ كيجيو الخوج. دابا السرجم حيت شافوا البوله. البوله كيجيو. وجاو، ولكن الصباح دابا يمشيو بحالاتهم. دابا يمشيو الصباح ان شاء الله بحالاتهم. ايوا هادشي الثلاجة حتى هي راه مسكونة. كلشي الاناقة، كلشي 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 تبارك الله تيشقشق. انتم ضربوا لي على هادشي هذا، كلشي تبارك الله. غادي نقي هذا الربيع وغادي نقاد هادشي. المهم هذا الربيع، المهم السويله ديالنا، هادشي المهم التقضيه واللي خاصها عاوتاني نعاودو نزيدوها ان شاء الله. مازال ان شاء الله. مازال نزيد عاوتاني اللي خاص. تشوفوا الطلع. ان شاء الله باش تشوفوا التحضيرات ديال الضيوف ديالنا. التحضيرات هما هادو، مازال داكشي اللي خاص، مازال ما زدنا. باش يشوفوا الاطباق. الاطباق الخطيرة اللي غادي نقدموا. مازال ال dessert، مازال مازال مازال. اللي غادي نقدموا ان شاء الله للضيوف ديالنا، الله يوصلهم على خير وبخير. امين امين، الله يوصلهم بخير وعلى خير يا ربي. ما نحرقوش البارح نقول شكون اللي جاي. لا. ها؟ لا. ياك ما نقول انا فمي دايز عليا. لا عندك تمشي. صافي صافي، ضرب معكم واحد الدويره لبرا تشوفوا برا كيف داير. هذا شحال كيفكنا يا شكون هو؟ هاد الطبلة وهاد الكرسي اللي هو السلوم وكرسي. والله يسهل عليه. ما بغيت انا نطلع ليه ما كنمشيش كاع نجيب السلوم. هذا كندورو كنطلع ولا غير طراق تيولي سلوم، كرسي تيولي في نفس الوقت سلوم. صراحة. وفيه واحد الجلسة ممتعة. الاخت العزيزة الله يسهل عليك في حياتك، الله يرحمك الوالدين، الله يفاجئها عليك والله يوفقك الرحمة للوالدين. هذه الطبلة دايرة على الكلام هذه والله العظيم. هذه الطبلة وديال المتتبعين الصراحة الله جات هنا في واحد البلاصة واعرة. كنديروا لها الطراق تنجمعوها، الطراق تنحلوها. بغينا والله العظيم الله يسهل على الاخت العزيزة اللي فرحت عيادة بهاد المواعن هادو والله العظيم. انتم اخوتي راه الليل هذا دابا تنصور معكم المغرب دابا هذا اخوتي راه قريبه العشاء الودن. انتم اخوتي المتتبعين شوفوا الهدوء اخوتي، الهدوء غالش الدنيا صامته، السراج مغسولين، كلشي تيشقشق تبارك الله، اللهم بارك. عاود هاد العيادة هادي والله العظيم ودي عيادة ما عندي ما يتسلك 10 على 10، ما عندي ما غنقول. الناس اللي ولدها يسميها عيادة، واللي ما بغاش يدير عيادة يدير عايدة. هكاك عايدة عايدة وعايده وما يريخ الزينة، عايدة عايدة وعايده وما يريخ الزينة. ها دابا هذا القفطان درت به التصويره المشاهدين باش نجيكم الصراحة. اييه انا شوف هذا القفطان غير لبستو باش نصور به، دابا غير غتطفى الكاميرا غادي نلوحو من هنا. غادي نجيب الفواطه. عرفتو دابا هذا القفطان درت به غير المساريه المقدمة للمتابعين. ولكن غير غادي تطفى الكاميرا غادي نلوحو، ما عمرنا غادي نشوفو. غديري داك الشد ديالك ديال دائما. انا نرد الشدة بهكا، انا الرزه الشدة انا ما كيعجبنيش، كنشد الشدة بهكا وكنطلع الفواطه حتى لهنا. ايوا نوض الشغل، نوض الكاميرا اقسم بالله. ايوا الله يجعل ربي يعاونك، الله يجعل ربي يعاونك. المهم المتابعين الصويرين ديالنا هو كلشي مريقل، كلشي ناضي. غدا ان شاء الله الضيوف غتشوفهم ان شاء الله جالسين لهيه ان شاء الله يا ربي. ايوا الصراحة المتابعين ديالنا الكرام والله العظيم هذا الصالون درناه غير على الوجوه وعلى المتتبعين ديالنا اللي تيجيو، وهما اللي داروا، وهما يتعاونوا معنا، وهما الصراحة الله الصالون ديالهم هذا ويجيو يجلسوا ويتبرعوا، مرحبا بهم. كاع اللي تيجي عندنا بلا غدر الله يجيبو بخير وعلى خير، واللي فيه الغدر الله يبعدو علينا قد ما بعدت السماء على الارض يا سيدي ربي. والله العظيم الله يلاقينا مع ما احسن مننا، الله يجيبهم، الله يلاقينا مع ما احسن مننا. هذيك النهار جات عندنا الحاجة والحاج من فرنسا، من مدينة مكناس، والله العظيم الله يعمرها سلعه. اختي نعيمه الدحماني، الاخت مسكينه، اخت من بوفكران، اخت من الحاج، اخت من الحاج بلا ما نسميوها بزاف. تحياتي ليها. خويا ادريس من فرنسا، والله العظيم خويا حسن من فرنسا، تحياتي لخويا حسن العزيز الغالي. والله العظيم الحمد لله تيجي عندنا الوجوه. ايوا باش عندك غير اللي تيبغيك والله العظيم وديال المتابعين. ايوا هادشي اللي كاين. تنشكركم الاخوان بزاف، وديروا لايكات في هذا الفيديو الله يرحمكم الوالدين. وحنا بارطاجينا معاكم بزاف والله العظيم. المتتبعين تيقول لك صوروا لنا عافاكم اليوميات ديالكم وهذا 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 وهذا، ولكن عيادة والله العظيم حنا مثلا نعكزوا شوية في التصوير، والله تنعكزوا شوية بزاف اخوتي المتتبعين شوية في التصوير. وهذا ما كاين. حنا ما تنبغيوش نبقى نعيقوا بداك الفيديوهات يوميا يوميا. دابا حنا ورينا اليوم غنوريهم عاوتاني غدا. والله دابا المتتبعين ديالنا عيانا مولفين حنا في اللايفات نتهاودوا معاهم، قالها احمد قالها محمد، والله العظيم ولفونا المتابعين في اللايفات، قالها احمد قالها محمد، قولها وضحك عليها وطاق طرطلاق وهذا. المهم والله العظيم كيفاش فين عاوتاني هاد التصويره هادي غير جراني زعما نديرو التصويره ديال التحضيرات. يلاه وبلاتي دابا التصويره، خلي التصويره دابا نتصافطوا مع المتتبعين ديالنا، الله يجعل شي بركة. المشاهدين ديالنا الكرام تنشكركم بزاف بزاف، وعافاكم الله يرحمكم والدين، ما تخلاوش من اللايكات. مازال جبنا السويلات هادو والله العظيم، السويلات جبناهم من الحاجب، هاد السويلات نشوفوا كي دايرين، السويلات راه جبناهم من الحاجب والله العظيم، هاد الصخرة كلها جبناها من الحاجب والله العظيم. مشينا للحاجب دزنا غير من تما هذا، دزنا لل marché جبنا من بيم، هادشي جبناه من بيم. ايوا كاينين حوايج اخرين، وهادشي هذا جبناه من سميتو من ال marché ديال الحاجب والله. المهم عندنا الخضرة غير زدنا شي حاجة. هي غير عجبتني ديك الخضرة ديال الحاجب والله، حتى عجبني داك ال marché ديال الحاجب. لا شي حاجة اللي بغينا حنا اللي خاصنا اللي بغينا. لقيت هاد السويله عجبتني. عندنا الخضرة المشاهدين غير زدنا. كنا دايزين من الحاجب دزنا ضربنا واحد الدورة زعما راه غير هادشي، راه عندنا الخضرة عندنا كلشي داكشي اللي كاين. راه الثلاجة والله الا راه عامرة، راه كاينه بطاطا كاين كلشي، هادشي غير زدنا وصافي شوية. المهم المتابعين تبارك الله عليكم، ودرنا شوية اللايكات هذا الفيديو، الله يرحمكم الوالدين. ولا عجبكم هذا الفيديو اخوتي شوية التعاليق شوية اللايكات، ايوا راكم تما ما نخافش عليكم، وحياكم الله وتنشكركم. وكل واحد غتجيه النوبة ديالو والله العظيم اخوتي المتتبعين. راه دابا شوفوا هذه الفرحة كاملة ديال المتابعين ديالنا جايين من خارج الوطن، واللي جا مرحبا به، اللي تيتفرج حيلا جا، واللي جا مرحبا به. تبارك الله عليكم.